البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير. نتمنى لكم تكونوا في احسن الاحوال وبصحه جيده ان شاء الله يا ربي. كيف ما العاده، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين عليه افضل الصلاه والسلام. وان شاء الله غادي ندوزو اليوم شنو غادي نوجد معكم ان شاء الله البنات. اليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم هذه الوصفه ديال الوصفه ديال لازانيا، معروفه عند الايطاليين بزاف ومعروفه في الصعيد العالمي، كلشي تيعرف لازانيا، ولكن معروفه بها ايطاليا بطبيعه الحال. اليوم ان شاء الله غادي نشاركها معكم طريقتي كل واحد والطريقه ديالته، كيف ما تنقول كيف ما العاده اللي تتجي على هذا الشكل هكا. قطع نوريها لكم كيف ما تشوفوا البنات هانتوما. ديك لاصوص كامل اللي سنديرو فيها كله ستشربوا، ما تجي رائعه بزاف بزاف ولذيذه. شوفوا باقا بالدخان ديالها، وتنتمنى انها تعجبكم بطبيعه الحال. وما بقى لي غير انني نقول لكم ندوزو ان شاء الله طريقه التحضير، المقادير بطبيعه الحال. يلا نتلاقاو ان شاء الله بعد قليل. على بركه الله البنات ان شاء الله غادي نحتاجو لهاد لازانيا هادي. عندنا هنا واحد تقريبا، عندي هنا واحد 600 غرام ديال الكفته كيف ما تشوفوا، عندي قبيطه ديال الربيع، عندي 4 ديال الخيزويات كيف ما تشوفوا، او 4 ديال الجزرات، عندي بصله كبيره وبصله متوسطه ديال الحجم، وعندي 3 الفصوص ديال الثوم اللي غادي ناخذوهم ونشلضوهم على الطريقه هذه. انا درتهم في مولينكس، طحنتهم في خطه واحده، البصله والثومه والجزر. وغادي نحتاجو بطبيعه الحال الصلصه ديال الطماطم، هذه اكيد ضروري خاصها تكون. اللي ما متوفاش ديال الصلصه هذه يمكن يدير غير مطيش عاديه يحكها ويخدم بها عادي. هذه غير فيها 700 غرام، لان غندير وحده كبيره ان شاء الله. غادي نحتاج الصلصه الحاره، غادي نحتاج هنا اوراق ديال سيدنا موسى، وغادي نحتاج هنا الحبق وريحان. وبالنسبه للحبق اللي عنده طري كان احسن، من الاحسن الحبق يكون طري، انا ما متوفاش ليا. وغادي نديرو التوابل ديالنا بطبيعه الحال، بابريكا 2 معالق صغار، معلقه صغيره معمرش ديال الكركم، معلقه صغيره ديال الجنجبيل او السكنجبير، ومعلقه صغيره ديال الابزار، واكيد مليحه. وهنا غيبقى هادو هما الاخرين، عندي هنا معلقه صغيره ديال القرفه، وعندي واحد المعلقه صغيره ديال الكوزه اولا جوز الطيب، الناس اللي متعرفوهاش هي هادي. هادو ضروريين خاصهم تيجيو زوينين في لازانيا. بطبيعه الحال الزيت البلديه وضروري من لازانيا كيف ما تشوفوا. وغادي ندوزو ان شاء الله، غنبداو على بركه الله. قبل ما ننسى البنات غادي نحتاجو الفرماج محكوك، نسيتو ما حطيتوش، وغادي نحتاجو الصلصه ديال البيشاميل كما تشوفوا. تقدروا توجدوها غير في الدار. وغادي نبداو ان شاء الله. غادي ندير هذه البصله والخيزو والثومه هما الاولين. انا بالنسبه للناس اللي غيديروا غير كميه صغيره غيديروا غير 2 خيزويات، بصله وحده راه كافيين. انا دابا غنديرها كبيره، داكشي علاش غادي نضيف لها الزيت البلديه، وغادي نضيف مليحه. صافي دابا غادي نديرها تقلى حتى تقلى ليا واحد شويه وتهبط ديك البصيله وداك الخيزو. وغادي نزيدو على الكفيسه ديالنا، وغادي نزيدو باقي التوابل ان شاء الله بين ما تشحر، وغادي نتلاقاو ان شاء الله. نضيف الصلصه الحاره حتى هي، كما نكثرش على حساب الوليدات الصغار.
المهم هاد لاصوص ديال لازانيا ضروري تتبغي تكون شويه ماشي خاصه، تكون شويه مرقه كيف ما تنقولوا، تيكون لاصوص فيها شويه خفيف، ماشي قادي ماشي زعما خفيف، ولكن يكون لاصوص يكون كثير بزاف، هنايا تتبغي لاصوص بزاف. المهم كيف ما تشوفوا انا درت ديك قاعه كامله وضفت عليها الماء، خلطتها عاود كبيته فيها، ان شاء الله بما تقلات لينا وشربت ديك القامه مع بعضياتها. غادي نضيف في الاخير غادي نضيف شويه ديال المعدنوس، وكيف ما قلت لكم اخر مرحله غادي ندير فيها هاد القرفه وجوز الطيب او الكوزه ان شاء الله. هانتوما كيف ما تشوفوا كيفاش تكون الصلصه ديالها بحال هكا. دابا ان شاء الله غادي نضيف هاد المعدنوس، تيبقى اختياري، المعدنوس بغيتو ديرو ما بغيتوش ديرو ما ديروش، يعني ماشي مفروض. ولا درتو فيها غير البازيليكو او الحبق تيكفي، هو تيعطي واحد اللذه زوينه بصراحه. دابا ضفت القرفه والكوزه. هما الايطاليين الصراحه ما تيديروش فيها، تيديروا لي بزار والملحه لا غير والبازيليكو. المهم هادو ضروريين. اما العطريه الاخرى حنا تنديرو اضافه العطريه ديالتنا صافي ولفنا. صافي دابا غادي نخليها غير تقلى واحد شويه بما يطلقوا ديك الكوزه والقرفه والمعدنوس، صافي غادي نطفي عليها ان شاء الله مباشره. نتلاقاو الطريقه ديالها كيفاش غادي نحضروها ان شاء الله. كيف ما تشوفوا هنا من بعد ما طابت الصلصه، هنا تيبقى لكم اختياري، الا بغيتو ديروا لازانيا ديروا الصلصه هادي، عاد ديروا الصلصه ديال البيشاميل فوق منها، لكم اختيار. انا تنفضل انني نخلطها مع الصلصه في كلتا الحالتين، تيتخلطوا حتى منها الانسان تيستغل الوقت. كيف ما تشوفوا هنا كبيت شويه ديال الصلصه. دابا ان شاء الله غادي نبدا نحط في لازانيا كيف ما تشوفوا. هنا قطعت وحده على جوج باش نديرهم في هاد البلايص يبقاو خاويين. كذلك مثال غادي ندير وحده هنا، وغادي نبدا بطبيعه الحال غادي نحيدو هاد الوريقات ديال سيدنا موسى. لازانيا تتبغي الصلصه تكون كثيره باش ما تجيش ناشفه وتجي شاربه مزيان. انا هذه ما تنحتاجو لا نسلقوها لا والو، تنديروها هكاك كيف ما تناخدوها تنديروها في المطايب لا والو. دابا غادي نضيف الفرماج، كذلك مثال غادي نضيف الطبقه الثانيه. كما تشوفوا وضعت الفرماج، كذلك مثلا ندير الطبقه الثالثه. المهم نتوما تمشيو على حساب الطبقات وعلى حساب الكميه ديال لازانيا اللي غديروا اللي عندكم. دابا ان شاء الله غادي نكملها بنفس الطريقه، سنتلاقاو من بعد. كيف ما تشوفوا دابا صافي ديال الطبقه الاخرانيه دهنتها بشويه ديال لاصوص ماشي بزاف، وغادي نضيف عليها البيشاميل. صافي دابا غادي نغطيها بالورق ديال الفرن، ومن بعد غندير لها البابي الومنيوم وغادي ندخلها ان شاء الله طيب. تنشعلو عليها من الفوق ومن التحت وان شاء الله نتلاقاو من بعد ما طيب. المهم ملي غتعرفوا طابت غدير غير فورشيط، الفورشيط موس ولا شي حاجه تدخلوا فيها تبان لكم هاد الباستا ولا المهم مابقاش قاصحه كي كانت تطاب. صافي طابت، ما تاخذش وقت بزاف ان شاء الله، ونتلاقاو من بعد ما طيب. كيف ما تشوفوا البنات هذه لازانيا ديالتنا من بعد ما خرجنا من الفرن كيف ما تشوفوا. المهم ساعه تقلبوها تلقاوها طابت، تنعريو عليها هذاك البابي ديال الفرن والبابي الومنيوم تنخليوها تحمر شويه. كيف ما تشوفوا تجي على هذا الشكل هذا، تجي رائعه بزاف. نتمنى انها تعجبكم وتنال الاستحسان ديالكم يا ربي.
وبطبيعه الحال ما تنساوناش من لايك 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 عجبكم الفيديو. وبطبيعه الحال ما اشتركش في القناه ديالنا يشترك ويفعل زر الجرس باش يوصلكم الجديد. وما تنساوناش من الكومنتات الزوينه ديالكم. وبكم غادي ندوي قدام وبكم غادي نرجعوا للور بطبيعه الحال. وما بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم في امان الله ان شاء الله يا ربي وحفظه. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي.